حبيبتي شوفي، كاين حدود من حدود، ça dépend فواش الحدود، فهمتي؟ parce que دائما يبدا الانسان، ماشي لازم تلحقي تجرحي البني ادمين، وعمرها انك تجرحي مع الانسان ولا تقباحي معاه عمرها ما كانت حاجة مليحة انك باش ديري له الحدود. بصح الانسان دائما يبدا بالعقل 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 بالعقل. كاين ناس ما تفهمش، كاين ناس ما يندار حدود. نعاود نولي للمرة اللي فاتت، نهار قلت لكم باللي ما ديروش حاجة ما demandيوهاش منكم. كاين ناس يطفلوا على حياتكم ويدخلوا في حياتكم ويكولفوا في حياتكم، وكان تحبي تجي ديري لها الحدود تبكي وتندب حنكها وتقول لك انا والله غير والو، انا c'était باش نريحك، انا يا قلت ندير لك هذه، alors que صعيبة لا كانوا ناس قراب ليك، فهمتوا؟ donc كيما يقول لك كل حاجة كيفاش لازم ديري لها الحدود. انت بعثي لي في ال privé، قولي لي واش كاين بالضبط، نقول لك à mon avis ولو كان كنت في بلاصتك كيفاش راني رايحة ندير الحدود هذه. من جهة، من جهة اخرى يحاول الانسان يدير حدود. شاف هذا الانسان، من جهة اخرى نقعد مع راسي نشوف وقتاش هذا الانسان راهو يتمادى، في اي ظرف. مثلا est-ce que هذا الانسان راهو يتمادى عليا في اللمة العائلية؟ est-ce que هذا الانسان راهو يتمادى عليا كي نروح لدارو؟ est-ce que هذا الانسان راهو يجي لداري ويتمادى عليا؟ وعلاش راهو يجي لداري؟ parce que par exemple انا راني مخليت له المجال مفتوح انه يجي وقت ما يحب. واش ندير له؟ نقص له المجال، ما تجيش وقت ما تحب، تجي وقت ما انا نعيط لك. هذه الاولى. الا راهو يتمادى عليا كي نروح انا لدارو، ما زيدش نروح لدارو، ما نقولوش انت جرحتني ولا انت درت لي ولا انت درت لي. كل ما يقول لي نجبد له سبه، قال عنده عفسه نبعث له un bouquet de fleurs، والله ما قدرتش نجي، يعني مريضه، كنت هكا كنت هكا. او يتمادى عليا في الجمعة العائلية، وشنو هو السبب اللي راهو يتمادى عليا؟ باش يبان هو خير مني. نكون ذكية مع هذا الانسان. ça dépend، كاين اللي يتمادى بقباحه بسم، وكاين اللي يتمادى بغباء، فهمتي؟ على بها قلت لك لازم تقولي لي وش.